واللي بغيت ندوي عليه في هذا الفيديو هذا، غندوي على واحد ما خلاتنيش لا. حليمه. صافي. خلاتنيش حليمة ندوي عليها. لا، صافي سفيان، ايه. غنوريكم واحد، شوف شوف، دابا حاليا الا كنتي كتفرج انت وولادك، كانوا معاك ولادك صغار، قول لهم ينوضوا. كنتي انت راجل وبعقلك كتفرج فيا، كمل الفيديو وقول لولادك ينوضوا. فهاد ال comprimé هذا وحش. Tu veux montrer ça tout؟ وحش، عرفتي شنو هو وحش؟ حليمة ما ها؟ خلاتنيش نوري هاد ال comprimé هذا. هاد ال comprimé وحش. C'est quoi حليمة؟ راه كتاكلو كتولي حصان عاود. عرفتي شنو هي عاود؟ هادي حبه وحده مديره 20 درهم، فلقيتها غير هنايا في الكوت ديفوار، ما لقيتهاش في شي دولة اخرى. هادي جاية من كندا. زكي ما تخرشيش اغير تشوف. فهي فيها 500 ملغ ديال الطاقه. عرفتي ملي كتاكلها، راه كنقول لك كتولي عود، تولي عندك واحد l'énergie اللي تلعب اربعة الماتشات ولا خمسة وما تسخفش. فهي هذه خاصة بالرجال. فانا نعطيكم les détails كما قلت لكم. شوف، الا كتفرج مع وليداتك، قولوا وليداتك ينوضوا وغنعطيك les détails ديالها. فهذه ملي كتاكلها كتبقى شاده المفعول ديالها لمدة ديال سيمانه. زيد عليها فيها 500 ملغ. عالي ما كتضحك. فيها 500 ملغ، قلنا فيها 500 ملغ. راه كنعاودها ونقولها، فيها 500 ملغ، راه كتعطيك واحد الطاقه، واحد المفعول. فهما اش كاتبين عليها؟ كتعطيك طاقة وكدوز سيمانه، في نفس الوقت كتزيدك 20% من الحجم. فانا ملي كندوي على الحجم دابا، كندوي على الحجم العضو الذكري، كتزيدك 20% من الطول. وانت راه كتاكلها صاحبي، راه اش غنقول لك، راه انت راه كيولي عندك الجهد اكثر من ديال العود. كيما قلت لك، راه تلعب خمسة ديال الماتشات ديال الكره وتضل تجري النهار كامل وتجي وباقي عندك الرغبة انك تلعب ماتشات اخرين في الناموسيه، والو ما تعياش. هادي عندهم هنايا مداير 20 درهم. فاحنا غنكملوا ال voyage وهانتوما معنا ان شاء الله. ابتداء من غدا نبداو نبارطاجيو فيديوهات ديال ال voyage، فخليوكم معنا. و كما قلت لكم، هادوك اللي كيكتبوا عداوين عداوين. Aujourd'hui, tu es belle. غاداو في الكومونتيرات نزعتي فيا. Aujourd'hui, tu es belle. Tu as changé. نزعتي Tu as فيا. changé d'avis. هادوك اللي غاداو في الكومونتيرات، اللي راه والله السوق. وشدكم، والله وشدكم، تنعلقكم تعليقات الحولي ونبقى نصفق فيكم. Elle reste quoi؟ Reste seulement ça. Lève ça. La barbe، اللحية. لا، خليها اللحية، خليها اللحية. اللحية ما كنحيدهاش أنا. اللحية من نهار عقلت على راسي وهي بحال ما هكذا، غير كنرازيها، كنقص منها، ما كنضربهاش انا بالموس كاع. اللحية من نهار عقلت على راسي انا ما كنرازيهاش بالموس. اخر مرة بيني وبين ال rasage ديال الموس راه جاية لشي 13 عام ولا 10 سنين ولا 12 عام. نحيدها بالموس يجيني راسي غريب. Quoi؟ Elle dit quoi؟ Pour la barbe, c'est moi, j'enlève ça tout. Non, on connaît mon visage. Non, enlève tout. Seulement. Ouais, ان شاء الله غنحددها. يلا بداو اصحاب الكومونتيرات، بداو. واش جيعان؟ ما عندوش فلوس باش يحسن اللحية، ما عندوش فلوس باش يحسن، bla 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 bla. سيروا، راه الوقيته اللي كنت كنتصور انا كما كنت كنصور لكم فيديوهات، راه احنا في سفر، والسفر ديما بحال ما هكذا. انت اللي كتكتب في الكومونتيرات، راه كون جيتيني في كازا غتلقى معايا، غتلقاني ضارب واحد 3000 درهم ولا 4000 درهم غير حطه، ولا غد لي نعيق عليك بحطه اخرى. انت اللي كتكتب لي دابا جيعان، ما شاريش لمرتو، بدل ليها العباية، دير ليها، وسير انت بدل لماماك حوايجها، وبدل لمرتك حوايجها، وبدل لولادك، بدل انت حوايجك. انت دابا اللي غتكتب هذاك ال commentaire غتبعكك فيه وغتعيف فيه. صور لينا شنو لابس انت، صور لينا امتى اخر مرة مشيتي للحمام. امتى اخر مرة تحممتي فيها؟ شنو نقلبو كنلقاوك ملق اصاحبي، موسخ وكتفلسف، كتكتب معاهم تليفون وداخل وتكتب في كومونتيرات تعيب في بنادم. والله ونشدك تنعلقك تعليقة الحولي ونبقى نصفق فيك. ها نتوما معنا هنا راه المعيشة ماشي بحال المغرب، المعيشة شوية غاليه. زكاين انت من تخرشيش، جالسة كتخرشي برك كضرب في بيرو. Laisse mon biscuit. راه هذا الفاميلا، تسنى. Donne-moi mon biscuit. تسنى، هذا الفاميلا، هذا في المغرب شحال كنشريوه؟ كنشريوه بدرهم. هنا راه داير 100 صفة 200 صفة، كتشريه ب2 دراهم ولا ب3 دراهم. بسكوي عادي ما فيه كريم، ما فيه شوكولا، ما فيه والو، بسكوي عادي كتشريه ب3 دراهم. فكما قلت لكم هنا المعيشة غالية شويه، وكاينين شي عناصر راه تشدهم، شي عناصر كيكتبوا الكومونتيرات. كاينين شي ناس الله يعمرها دار كيكتبوا كومونتيرات، صحابي وعزاز عليا من الفاميلا هادوك تبارك الله عليهم. وكاينين شي ناس اللي كيكتبوا شي كومونتيرات راه تشدهم تعلقهم تعليقه الحولي. عرفتي الحولي فاش كتعلقو كتبغي تسلخو، راه تشدهم دير لهم تعليقه الحولي وتبقى تصفق فيهم. كيكتبوا شي كومونتيرات اصاحبي راه بنادم هداوي. فمثلا ملي غنوريك فيديو ديال اني درت تحدي باش نشري الماكلة وخالق انا والمراة ديالي، وانت كتقول لي جيعان، صرف، دير، فعل، ترك، رجع للمغرب، قلب على خدمه، دير، فعل، ترك، انت كتجيك ساهله تشد تكتبها في commentaire. ابسط حاجه، الا بغيت نرجع للمغرب راه خصنا غنرجعوا في الطيارة راه خصنا واحد 10,000 درهم، غنرجعوا في الكار راه خصنا واحد 5000 درهم ولا 6000 باش نرجعوا للمغرب. وما توصلناش للمغرب، توصلنا غير لموريتانيا. فما تبقاوش داوين بزاف اصاحبي، ما تبقاش بلابليو بزاف. وماشي هذا هو الموضوع ديالنا ديال الفيديو، ماشي هو هذا الموضوع ديالنا. في الموضوع ديالنا راه كما قلت لكم غنكملوا السفر الاخوان، والمعيشه هنا راه غالية. فهانتوما هادي كتشريها هنايا، كتشريها ب 300 صفه، 300 صفة اللي هي 5 دراهم، وتما راه 6 دراهم ولا 7 دراهم كتشري ايترو ونص. هنا هي فيها 300 مليلتر كتشريها ب5 دراهم. فهمتي ال plan؟ وزيد عليها عاوتاني بالنسبة للحوايج، راه حنا في سفر، ملي كتكون في سفر خاص تدي معاك sac à dos واحد، راه ما يمكنش تهز معاك فاليز ولا جوج ديال les valises وانت غادي مسافر. فبطبيعه الحال راه chaque vidéo غتبان بتيشورت واحد ولا بجوج تيشورتات، وفي نفس الوقت المراة ديالي حتى هي غتبان ما كاين seulement il est مولف. بنفس اللعيبه. Seulement مولف ولا عباية. مولفه ولا عبايه، عندها مولفه ولا عبايه. الا شونجينا هاد العباية ونشريو لها عباية اخرى خاصها تلوح هادي وتخلي الاخرى. ماشي question ان ما عندناش باش نشريو ليها ولا ما كنشريش ليها، راه question ديال ال bagage يا صاحبي. راه خص البشر يفهم، البشر كيعرف يتفلسف، غيدير ال clavier ويكتب لك انت commentaire، هو يمشي ناس مرتاح ويخليك انت مسمم مع داك ال commentaire. وحق الرب وعندي الجات تنشدهم نعلقهم تعليقات الحولي ونبقى نصفق فيهم، ولكن ما عنديش الجهد. بيني وبينكم l'écran ديال الكاميرا و l'écran ديال التليفون اللي كتفرج فيه انت ولا التلفازه اللي كتفرج فيها. ومع احترامي وتحياتي للناس الاخرين اللي كيكتبوا كومونتيرات زوينين وكيشجعونا، مع احترامي ليهم وتحياتي ليهم. والحاجة اللي بغيت نهضر عليها فينا هي؟ بسكيت. فينا هي؟ هكا كنطرح بسكويت، الضربة الاولى والضربه الثانية ما كنتحاسبش معاهم. ها هما اللي كيقول لي كتحاسب وجيعان، ها هما شاريهم ليا، ها هما اربعه، شتيهم اربعة البسكويات ديالها، ها هما في بلاستيكه هادو ديالها شاريهم ليا. Toi, il est acheté aujourd'hui, vous avez non acheté moi. Pourquoi? Hein? Regarde. Tu as acheté 17. Avec l'autre, toi, elle porte. Moi seulement, chaque jour, il porte abaya. Pourquoi non acheter-moi? Réponds-moi. Les villas. La vie là, c'est ça. Demain, Inch'Allah, on va partir. Inch'Allah. On va partir Ghana, partir tout Afrique. On va marcher. خلينا. Parce qu'on venait ici, non trouver travail, non trouver chambre, on va continuer. Continuer tout Afrique.